النهارده كانت قرعه دوري ابطال افريقيا والكونفدراليه للموسم الجديد. 4 فرق مصريين هيشاركوا في البطولات الافريقيه، الاهلي وبيراميدز في دوري الابطال والزمالك والمصري في الكونفدراليه. فرق اتاخدت بناء على نتائج الدور الاول، سمك لبن تمر هندي زي ما احنا قايلين. في حاجه حصلت بقى قبل ما اقول لكم الفرق المصريه هتلاعب مين. في حاجه حصلت تبين لك قد ايه ان احنا عندنا فساد، ان احنا عندنا منظومه سيئه جدا جدا جدا، والناس عارفه كده لكن بيكبروا دماغهم. الاتحاد الليبي لكره القدم في ازمات في ليبيا، في ازمات في ليبيا، ربنا يسترها عليهم وان شاء الله دنيتهم تبقى افضل واحسن دايما يا رب. الدوري ما خلصش في ليبيا، الدوري في ليبيا ما انتهاش، الدوري في ليبيا ما زال شغال وعندهم المراحل النهائيه للحسم. ولا خدوا نتائج الدور الاول ولا خدوا اي حاجه، اتفاوضوا مع الاتحاد الافريقي ان هم يبعتوا الاسامي المشاركه في نهايه الموسم، وتحجز اساميهم كده في القرعه، اتحجز اساميهم في القرعه بدون انديه، ممثل ليبيا 1 ممثل ليبيا 2، في الكونفدراليه ممثل ليبيا 1 ممثل ليبيا 2. ده يبين لك قد ايه ان الناس فير، الناس هدفها فرقها تروح مظبوطه، اللي كسب اول وتاني يروح هنا وتالت ورابع مثلا يروح هنا حسب اللوائح اللي عندهم. مش عندنا احنا كبروا دماغهم وبيكبروا دماغهم كل سنه، يلا اول وتاني هنا دور اول، ما خلصش دور اول سمك لبن تمر هندي. ده يبين لك ان الناس شغاله صح في ليبيا ما شاء الله، الله ينور عليهم وربنا يبارك لهم. وفي مصر انتوا عارفين الفساد عامل ازاي وعارفين الدنيا ماشيه ازاي، عك كبير. بص حوالينا في اي حته تلاقي الدنيا ماشيه بنظام وهنا لا. والغريبه بقى والعجيبه ان في ناس بتدافع عن العك اللي هنا، يقول لك يعني نعمل ايه ما هي ماشيه كده. طب ما تتعلموا من الناس التانيه، مش عيب؟ مش عيب؟ مصر اللي كانت رائده في مجالات كتيره خصوصا في مجال الكوره، خطوات كبيره للخلف. برافو الاتحاد الليبي لكره القدم، هايل جدا ومتطور وتقدم باذن الله. نرجع للقرعه، الاهلي ممثل مصر في دوري ابطال افريقيا وحامل اللقب، تم اعفائه من الدور التمهيدي وهيلعب من دور ال 32 على طول. الاهلي هيلاعب الكسبان من جوبا من جنوب السودان وجورماهيا الكيني في دور ال 32. بيراميدز ما تمش اعفائه من الدور التمهيدي وهيلعب دور ال 64، هيلاعب فريق كي من زنجبار. طيب ولو كسب هيلاعب في دور ال 32 الفائز من عزام التنزاني وايه بي ار الرواندي، بالتوفيق ان شاء الله. كونفدريشن كاب الزمالك حامل اللقب تم اعفائه ايضا من الدور التمهيدي وهيلعب دور ال 32 على طول. الزمالك هيواجه الفائز من الشرطه الكيني والبن الاثيوبي في دور ال 32 ان شاء الله. النادي المصري البورسعيدي تم اعفائه من المشاركه في دور ال 64، بنبارك لهم طبعا على عوده النادي المصري الكبير بجماهيره الكبيره لدوري البطولات الافريقيه مره اخرى، بيشارك في الكونفدراليه مع نادي الزمالك. تم اعفائه زي ما بقول لكم من دور التمهيدي. لاعب الكسبان من كتارا الاوغندي والممثل الثاني لليبيا اللي شرحت لكم القصه من شويه. بالتوفيق ان شاء الله للفرق المصريه المشاركه في البطولات الافريقيه باذن الله.